السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح وانتم تشوفوا في هذا لا فيديو. الوغ اليوم حبيت ندير لكم هذا الفيديو. في الحقيقه نجاوب على مشتركه صديق كان طرحت لي واحد السؤال على لا فيسيل وما قديتش نكتبها لها ولا خفتها ما تفهمش. الوغ هذا الفيديو الصغير ان شاء الله سبيسيالمون ليها ولا اللي عندها مشكل في كيما نتاعها. الوغ هنا البروبليم تاع هذه السيده كان عندها تقول لك صديق كل 15 جور، كل 15 يوم لا فيسيل تاعها تسينيالي على الملح. والسينيال تاع الملح كيما تشوفوا سورتو اللي كانت هاد لا مارك بيكو كيما تاعي. الوغ هنايا السينيال تاع الملح هو هذا اون توليكا، حتى ولا ماشي كيما تاعي هذا هو السينيال تاع هاد الاسهم اللي كيما هكا داير. ان شاء الله يكون واضح. كي تشوفيها حمراء هذه ما تشعلش كاع، كي تكوني دايرتها مارش ما تشعلش، بصح كي تكوني دايرتها حمراء كي تكون كي تبغي تشعليها وتطلقيها حمراء صديق الملح نتاعك صديق الغساله تاعك راه دوموندي الملح هي على حسب ما انا كيما يقول لك راهي عندي قريب 3 زون هاد لا فيسيل الحمد لله. الملح نهار الاول كيما هذه بيكو نهار الاول درت لها 2 كيلو تاع ملح صديق تتعمر الريزيرفوار صديق نكب الملح ونعاود نكب شويه تاع الملح بيان سور ديري المحقن في البلاصه المخصصه، ديري المحقن اللي يجي مع لا فيسيل تحطيه تكبي شويه ملح شويه ما شويه ملح شويه ما حتى تشوفي المحقن تعمر صديق الملح نتاعك يقعد يبان لك من هذيك الريزيرفوار تاع الملح صديق يقعد يبان لك من هذيك الفوهه تاع الملح. الوغ كل قلت لكم حتى ل 3 موا حتى دي فوا 4 موا ما نسحقش الملح. الوغ هنا ومن بعد كي قعدت صديق نهار الاول قعدت ندير لها 2 كيلو، نهار الاول درت لها 2 كيلو ومن بعد قعدت ندير لها غير كيلو يكفي، غير كيلو كي نحطاه نشوف الملح صاي تاعي يبان. الوغ هنا كاين زوج صوالح انا على ما اظن حبيبتي، انا على ما اظن ان شاء الله نقدر نساعدك انت سينو روحي عند المختص اللي يعاودهم وكاع ودوموندي منه. الوغ كيما قلت لكم كاين بزاف اقتراحات، كاين بزاف اسباب اللي نظن هذا هما واحد منهم. بالك السيده راكي تغسلي بهادي، انا شوفي انا ندير دائما ندير هادي ما نديرش هادي. شوفي هادي 70 درجه انا دائما ندير هادي كما كتشوفي 65 دوغري باسكو هي كل ما حتى ولا كان عيد الكبير اواني موسخه بزاف حاشاكم ولا اي حاجه ما تقوليش عيد الكبير زعما الشحم ولا ندير هادي نو، انا دائما نستعمل هادي جامي ولا استعملت هادي ولا دي فوا نستعمل هادي 35 تقدر مين تكون عندي غير الكيسان وكاع نستعمل هادي ولا هادي لا بليبار دو طون هادي باسكو هي كل ما زدتي كل ما شغلتي كما نقولها ماشينه لا فيسيل تاعك بزاف وقعدت كما نقولوا سوايع ولا هي تغسل ولا الوغ تماك غادي دير لك غادي تغسل بالمحامي بزاف كل ما درجه السخونه تاع الماء تكون بزاف. وكما نعرفوا السخونه تاع الماء معناتها غادي دير لك الكالكير، غادي دير لك الكالكير في الساع باسكو الملح هو كيما نقولوا باش لا فيسيل ما ديرناش الكالكير وما يخسروش لي توي تاعها وكاع. الوغ نديروا علاش بها كاين هذيك لوبسيون تاع الملح. الوغ كيما قلت لك شوفي هنا انا نغسل غير هنا سيي وشوفي. الحاجه واحده اخرى حبيبتي بالك انتي ما راكيش تعمري ريزيرفوار تاع الفوق صديق ما كيش ديري نص كيلو ولا حاجه. الوغ نتيا اسيي تعمري ريزيرفوار حتى اللي تشوفي باسكو هنا ما تقدريش تحكمي باسكو كل منطقه ودرجه الملوحه نتاعها نتاع الماء. بالك الماء تاعكم فيه بزاف الكالكير، بالك راكي تغسلي حتى 2 فوا باغ جور ولا حاجه فيها. انا كيما قلت لكم نغسل نهار على نهار ولا كيما نقول لك اليوم نديرها من الصباح نعمر فيها حتى الغدوه مع الفطور عادك نلونسيها صديق عندي ماشي كل يوم خاص نغسل فيها هذه من جهه كيما قلت لك. ان شاء الله باك تكوني تفهميني. الوغ هنا درجه هنا الريغلاج تاعها تشوفي وين راكي تريغلي، الا راكي تريغلي في 70 درجه ولا بيان سور غادي تاكل لك بزاف الملح باسكو الماء غادي تستعمل الماء الساخن بزاف. الحاجه الزوجه بالك نتيا ما راكيش تعمري ريزيرفوار يسي بالك نهار الاول ما عمرتيش بزاف. الوغ يسي تعمري حتى اللي تبان معاك كيما كتشوفي هنا كي غادي ديري المحقن تاعها. كي ديري المحقن في هذيك الريزيرفوار خاص تعمري حتى اللي يقعد يبان لك الملح يقعد يبان تاعك يبان لها يبان لك في الاخر في المقصد كي تقلعيه في البوشون عند الريزيرفوار يقعد يبان لك يقعد يبان مع الماء حتى الفوق كما نقولوا حتى تعمر بغا 2 كيلو بغا كيلو بغا. هذه من جهه ومن جهه واحده اخرى على ما اظن كي ما كاينش مستعمله الملح بالك ما كاينش بالك كي غالطه في الملح غادي نوريه لحبيبتي الملح باسكو الملح ثاني كما دابا كيكون دو كاليتي صديق يكون حرش كل ما كان غليظ كيما كل ما كان غليظ فيه حجرات هكا غلاض يشد معاك. الا كان هذاك مفتت ولا حاجه ما غاديش يشد معاك غادي في يذوب. وكيما قلت لك بالك لا مارك انا ندير لك هاد لا مارك بالك رخيصه زعما صديق ماشي غاليه سوا هي اللي قعدت ملي شيت لا فيسيل تاعي هي اللي نشريها معتمدتها. لو كيما قلت لكم من نهار الاول درت 2 كيلو تعمر بالريزيرفوار من بعد قعدت ندير لها غير كيلو
هذا مكان. الوغ دوك نوريك الملح، نعطيك طلع عليه باش تشوفي. الوغ حبيبتي انا هذا هو اللي نستعمله، شوفي نبلعتها صديق ما يجيش بزاف مدشش. الوغ نتيا شوفي هنا ميم كي تروحي تشريه سقسيه صديق، قولي له هذا اللي يجي في اللي يجي تاع اللي يجي صديق اللي يديروه لافيسيل وحاجه هكا، تسقسيه باش تكوني سيور. هذه سبيسيالمون لافيسيل. شوفي صديق بالك راكي تغلطي، بالك راكي تشري الكريستو ولا كي تشري حاجه واحده اخرى صديق ماشي الملح. شوفي نتيا هادو حبيبتي سيي ان شاء الله. وشوفي ان شاء الله نتمنى ما تخسرلكش لا ماشي لا فيسيل تاعك، ونقول لك بصحتك اللي شريتيها درتي بون كيما يقول لك درتي الحل الامثل لروحك. ان شاء الله تسعدي بها وباذن الله. سينو انا ما فاهمه درتي سيتي هاد الصوالح وشفتي روحك ما كانش. الوغ شوفي لي سبيسيالمون ريبارو هاد لي ماشين، وان شاء الله يكون نفدتك بهذا الفيديو. الى فيديو اخر، السلام عليكم.